عندي البنات ما قال لي يعطيني فلوس، ما قال لي يعطيني portable، ما قال لي يعطيني حتى شي حاجه، ما قال لي والو. بدا كيضرب فيا قسما بالله بحال قلتي انا اختو، وحصلني جالسة في شي وضع مخي بحال هكاك، ولا راجلي حصلني في شي وضع مخي، ما عرفتش كيفاش نعبر لكم. غير كيطرش، غير كيضرب، خلطني خلطني خلطني، عرفتي خلطني شنو تيزمت، غير تيزمت، تيزمتني هنا، زمتني لوجهي، زمتني، هرس لي سنتي، ما نعاودش لكم. تكرفص عليا، تكرفص عليا لدرجة بنادم قسما بالله غادي في الطريق من حدانا والله موقف، والله موقف. وانا قدام الله ما نسمح لواحد كان كيسقي داك النهار، كيسقي الجرده ديالو حدانا هكا، كيشوف فيا كناكل في العصا، والله ما تدخل من هذا المنبر اللي تيقولوا، والله ما نسمح ليه، حيت هو غيكون عنده بنياتو وخواتاتو، وكيما داكشي اللي ما تبغيش لخواتاتك وما تبغيش لبنياتك ما تبغيش لبنات الناس.